يقول الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم حول هذا الوباء بألفاظ معينة، لأنهم كانوا يسمونها الطاعون، غالبا يطلق عليه هذا المعنى. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: فناء أمتي في الطعن والطاعون. ونرجع إلى التحديد: ليس أمتي الأمة المسلمة، أمة العالم، أمة الإجابة، أمة الدعوة. فناء أمتي في الطعن والطاعون. وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه، وإذا سمعتم به بأرض وأنتم بها فلا تقدموا عليه. يعني هذا التفصيل الوقائي يضعه النبي صلى الله عليه وسلم لكل إنسان ربما عاش مرحلة من مراحل الوباء. وهو ليس الوباء بحد ذاته جديد، الوباء يتكرر، وكل العلامات أحيانا تتشابه. ربما لو تتبع الإنسان بعض العلامات تتكرر أيضا، لكن المهم فيها أنها مفصل زمني أو مفصل تاريخي أو مفصل مرحلي. إذا نظر إليها الإنسان يعرف أن هناك وراءها حكمة، ووراءها عقوبة، ووراءها ابتلاء. على سبيل المثال يقول ابن عباس أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أي المؤمنين أفضل؟ قال: أحسنهم خلقا. قال: فأي المؤمنين أكيس؟ قال: أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم له استعدادا. أولئك الأكياس أي العقلاء. ثم قال: يا أيها المهاجرون، لم تظهر الفاحشة في قوم حتى تعلن بين قوسين، يعني تصبح لها منابر، تصبح لها شبكات تواصل، تصبح لها متخصصون إلى غير ذلك مما يشهد ويلاحظ، إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. وهذه إشارة استباقية من النبي صلى الله عليه وسلم أننا إذا رأينا شيء من هذا الذي يأتي من الأوبئة نرجع إلى كلام الحبيب الأعظم، لأنه الأمين على الأمة في سلمها وفي حربها وفي تمام صحتها وفي أمراضها ووبائها. فالحبيب عليه الصلاة والسلام أشار، وهذه كلها إشارات ونذارات. ولهذا يقول: إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. ولم ينقص المكيال والميزان، مسألة اقتصادية، إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة، أي الاختلال الاقتصادي في حياتهم، وجور السلطان، الظلم في حياة من يملك القرار. ولا منعوا زكاة أموالهم، أي لم يضعوها في مكانها، إلا منع المطر، وفي رواية القطر، ولولا البهائم لم يمطروا. يعني أشد درجات العقوبة أن نجد عصر من العصور إنما المطر يأتي رحمة بالبهائم. وهذه إشارة على انحراف البشر عن مراد الله سبحانه وتعالى فيما يريد من الأمة في مسلك الاتباع لما جاء به عليه الصلاة والسلام. ولا نقضوا عهد الله وعهد رسوله. العهد اللي بيننا وبين الحبيب صلى الله عليه وسلم أركان الإسلام، أركان الإيمان، وإذا أراد إنسان يتوسع إلى أركان الإحسان، هذا عهد بكل تفاصيلها. ولا نقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوهم. كل ما سمعتم حديث وظاهرة تعرفون كيف تستنتجون العقوبة بعد الذنب، كيف يأتي ذنب ثم تأتي عقوبة. ولا نقضوا عهد الله ورسوله إلا سلط الله عليهم عدوهم. ولا أعتقد الآن عاد نحن محتاجين إلى تفسير حول قضية تسليط العدو علينا. يكاد أن يكون الأمة العربية والإسلامية اليوم تكاد أن تكون تحت رحمة أعدائها في كل شؤونها، سواء كانت الاقتصادية أو الاعتقادية أو غيرها. قال: إلا سلط الله عليهم عدوهم. وبعد ذلك كشف النبي سر، قال: فأخذوا بعض ما في أيديهم. أنتم عندكم ثروات، عندكم أموال، عندكم غاز، عندكم ما بيتركوه لكم. وعاد الحبيب اللي قال بعض، فأخذوا بعض ما في أيديهم. إذن هذه عقوبة، كونهم يفعلون ذلك هذه عقوبة بسبب أن عندنا تقصير فيما دعانا إليه في إقامة العهد.
وما لم يحكم أئمتهم بكتاب الله ويتحروا فيه ما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. التحريش والمنافسة. هل ترون أن هذه الظواهر ليست موجودة؟ ظواهر واضحة وموجودة، وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويكملها حديث الذي أخرجه الحاكم وقال: إذا ظهر الزنا والربا. هل تعتقدوا أن كلمة ظهر مجرد أنهم يشيعوا عنه خبر؟ لا، يعني صار جهارا. حتى في بعض البلاد صارت المرأة البغية لها حصانة، لا يمكن أحد يتكلم عنها أو يعترض عليها أو غير ذلك. وهذه كلها إشارة إلى ما ورد في الحديث أنه إذا ظهر الزنا والربا، الربا ما عاد يحتاج، يعني معلوم. وإن كان الآن في هذه الفترة، في هذه العلامة التي هي علامة الوباء، سقط الربا إلى الصفر. وهذا سمعته وقرأته فيما يعلن عنه في البورصة العالمية، أنه سقطت الأرباح والتجارة الدولية إلى الصفر. يعني كأنه لا يوجد حركة تجارية في الأرض. وهذا دلالة على أنه قول الله: يمحق الله الربا. يمحق الله الربا، الحق لا يكذب، ولكن الناس عندهم آمال، وهذا الأمل هو الذي أوقع البشرية عمومها. والأشد من هذا عندما يوقع المسلم الذي ارتبط عهده بالله وارتبط عهده برسول الله، وصارت عنده البينة بكتاب الله وبسنة رسول الله، ما في هناك عذر. وهذا الغفلة والاستحواذ الذي حصل في الناس كما سمعتم مرات سبب عدم وجود التربية الشرعية الكافية، وهيمنة التربية الوضعية العقلانية. هيمنت على الناس الآن التربية العقلانية، ولذلك لاحظوا حتى في الجانب العقدي كما سمعتم